جلال sorry عن جد بعرف انه عم عطلك، ما بعرف بيكون عندك شيء. لا معلم. بس لانه ما حدا غيرك رح يعمل rehearsal، ما حدا غيرك بده يعطيهم الكادويات. هلا هن ثلاثة. ايه؟ اولاد اختي، بنتين وصبي صغير. اهم شيء يا الله ما قلت لحدا يجي. لا لا مش جايين هلا. ما تمرنا ما تمرنا. ايه عم دق لك ليلة عيد ليلة عيد. هاي تيتي سكر وما تحكي ولا كلمة، okay؟ قلت شيء. تيتي سكر. تيتي hi. ما تقلي لا hi ولا bye. جينا لعندك ولا؟ لا شو جبته معك لهيدا؟ ما بدي احكي معه. Sorry sorry اذا حسيتيني ثقيل بجبجتي انا هلا بفل. ايه فل. وجدي. Okay انا فل. وجدي قلت لك ما تحكي خلص. خليني فل. تيتي كرمالي. طيب طيب شو سبب الخلاف طيب؟ أنا ما عم بحكي معه، متخانقة أنا وياه، ما بدي أتعاطى معه لشو يجي لعندي؟ كله هذا الشيء سوء تفاهم. Okay خلص هو جاي جاي، إلا شو جاي تعمل؟ جاي يكفر عن ذنوبه. جاي يكفر عن ذنوبه. ليك أول شيء ما في هيدي، لأنه لو من الأول قال لي بدي إياها كنت أعطيته إياها، ما كان سرقة سرقة. بس ما تقولي سرقة، ما تتهميني بالسرقة أبدا ولا مرة تتهميني بالسرقة. سرقتها ولا كلمة، ليك بطرقك بالقفا إيدي. أنا بطرقك عبوزك. ما كان معي غير وحدة بقلب الجزدان. Okay sorry استعرتها. استعرتها كذاب، أخذتها لأنه كنت بحاجة، كنت بحاجة. جرست قدام العالم. تيتي شو هو هذا الشيء؟ لا اسأله شو سرقت؟ ما سرقت. شو سرقت؟ شو أخذت؟ أخذت لها protège-slip. No way. كنت عايزها. عيب عليك؟ Okay ليش عيب علي؟ بعدين شو protège-slip بين الأصحاب؟ Okay خلص okay سامحي كرمالك. على كل حال جاي عايدك بنوال وجبت لك علبة باكي كبيرة ل protège-slip ات. خلص تفضل يا حبيبي خديها. Okay يا والله ما انا بحبك. قول sorry. Sorry خلص قال لك ما بقى تعيدها، ما بقى عيدها. عن جد يا لبن حليب يا قشطة. Okay شايفين ما احلاكم؟ I love you. هي بتاخذوا الغدر يقطع عبره. بعرف ما مشان هيك جنة. يلا شكلك مش نايمة، مش نايمة منيح. لا انه نايمة بس 3 ساعات. Okay سهرانة؟ كان عندي عيد ميلاد صاحبتي. فوتوا فوتوا. كان عندك عيد ميلاد ولا party؟ كان عندك party؟ ايه بس مش نايمة، مش آكلة، مش آكلة، مش آكلة؟ لا شفت بعيني ما حدش قال لي. هلا مش نايمة ومش شاربة okay بس آكلة. اوه اوه صار مين خنشور؟ Sorry نسيت اعرفكم. جرار، مجدي وجدي، جرار ابن جيراننا وجاي لحتى بده يعمل rehearsal. Hi شباب. شباب بعينك. Okay ليش ما تقول شباب؟ ولا تقول شباب؟ كسر لك سيرك بعد تقول شباب. شو بدي اقول؟ وجدي بتعيط علي بس بقى عيب عليك، بتعيط قدام الغربة. يعني شو ما عليك هيك عم تحكي، عم بقول لكم ابن جيراني. خلي سكر بوز بيقول شباب. بس بتحكي بهالطريقة وعم تعيط علي قدامه؟ بضربك كمان. وجدي لك عيب يا ماما، ليش عم تعيط علي؟ ما بنت هيدي. أنا بنت. Okay وجدي عم تعترف؟ خلص بقى، خلصنا بقى. في وقفت هون. Okay خلص. الا ما بقيتها ما بقدر. انا بدي فل اذا لا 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 بشرفك. Hi سانتا. خلي فل، خلي فل مش طايقة. خلص بقى اصلا مش ما بيعجبني الدنيا اذواق. هي Okay okay سانتا شو جاي يعمل سانتا؟ حبيبي اولاد اختي جايين من السفر، بدي اعمل لهم surprise وطلبت منه لجيرار كرمال يجي نعمل rehearsal كيف بده يقدم لهم الكادويات. لا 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 لا. Okay okay بتمرن عليها. جيرار لذيذ كثير مهضوم عن جد. طيب كيف بده يعمل هلا؟ كيف بدك لك ايده كبيرة. كنت عم اقول له فرجيني ايدك، قل لي hi. Wow اذا ايده لك صبيان جد شايف؟ طيب ليك Sorry دقنك هيدي ولا هيدي؟ لا هيدي لانه انا بحب البشعرانة. جيرار جيرار. ايه يا عم جيرار. ايه حبيبي. Okay جيرار شو بك؟ شو بدنا نعمل؟ حلو اسمه جيرار، حلو كثير، حبيت اسمه جيرار. ايه حمش بتكلم هذا الجرار تبع التراكتور اللي بيحضر الحدل. Wow بيفلح فلاحة. طب خلص okay بدكم تتفرجوا على ال rehearsal. ليه ما بتساعدوني؟ عن جد كيف فينا نساعدك؟ رح اقول لكم شو، كانه انت بتعتبر حالك دانيا وناديا وانا بعمل لك شو هذا؟ كيف انا بدي اعتبره؟ لا لا جيرار بشرفك لحتى تكون real عن جد كان عايزني. قوموا اول شيء. Okay please نقعد بحضنه. مجدي لك يا عم اقعد على هالاجر. نقعد بحضنه. ايه وجدي اقعد على هالاجر. وانت وين بدك تقعد؟ انت بتعرف شو تيتي؟ ازبط حل انت قاعدة هالبين، انا بقعد بالنص. شو؟ لك يا عم شو يقعد بالنص هلا؟ انت قاعدة هون. ما هن اثنين بدنا. ليش مش انا بقعد بالنص؟ انا بدي اقعد بالنص. ليش مش انا؟ لانه انا نقيت قبلك. انت بتحب تجاكر، انت بتحب تحارش، انت بتحب انت please مش الدبل، please مش الدبل العالم. يا عم please talk to the يا عمي بده يفل، عصب وبده يفل. مبسوطين؟ عندي شغل ما في ضيع وقت. عم تجرحني بتقول لي go to hell. Go to hell بس ايه بدي اقول لك اياها go to hell. يا عمي انا شو عم بعمل انا؟ هيدا كنت جبت شو عند المول، خلصوني بقى من المول. Okay عصب جرار وبده يفل. خليه يفل. فل. السفلة اصلا باللي برجع بيجي بعدين. بتعرف شو عم بترجع تفكر؟ بعدين بشرفك. بيجي بعدين. sorry جيرار. bye شباب. شباب بعينك بعينك. يقطع عبرك. جيرار thank you. okay. شو سعيد. بحكيك. بتعرف شو تيتي؟ جاي لابس شو في؟ Santa Claus. بس قلت البول. فللتوا له كل شرفكم. سعيل مثل رجل الكهف موديله. تيتي على سيرة البول، عم فكر نرجع نروح على البول. شو في بالمول؟ هونيك كان في سانتا، اصلا احلى من هيدا السانتا اللي wow، هون بالبول. شفته؟ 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 قعدني بحضه ساعتين تيتي. عن جد؟ ساعتين. جيت بدي اقوم قال لي لا خليك مرتاح مبسوط. قلبه كبير، قلبه كبير. شو حسيت بدفى. قلبه كبير. دافى. طب عال، طب ليكو شو بدكم ناكل؟ شو بدكم نشرب؟ انا عبالي كوسة. بدك كوسة؟ ما في عندك كوسة. عندك تعال هلا اي شيء بحط لكم لبنة محاشي. وخيار، تعال. لبنه وخيار. لبنة وخيار. عبالي محاشي. طب تعال هلا بنطلب. ليلة عيد.